تعالوا معنا اليوم نسوي بزر أبيض يا شباب أو بزر القرع. خلينا نبلش. هذا طبعا احنا بنسويه ليش؟ لأنه اللي بالسوق بيكون مملح بملح مش كتير كويس. احنا زي ما قلنا لكم بنحب نستعمل الملح الصخري أو ملح البحري، واحد من الاثنين. فمرتي بتستعمل هنا كوبين مي ومعلقتين كبار ملح، وبتجيب 4 أكواب من هذا البزر المش مملح، بتحركهم مع بعض. كتير سهلة هاي الطبخة، بنسميها طبخة بس هي عبارة عن بس مكسرات. تحطها بصينية كلياتها مع بعض، تفردهم هيك مع المية زي ما انت بتشوف هون. طبعا مبين رح نروح على فرن صغير لأنه الفرن كبير ما بنفع، عرفت؟ ما بصيرش نعمل هذه الحركة مرة بالشهر ونخلص، لا، كل أسبوع رح نضلنا نسوي كمان بزر كمان بزر، تقول احنا فاتحين محمصة. المهم هذا بتتركها لساعة على درجة 150 مئوي، وتحركها كمان مرة، تتركها كمان ساعة، تتركها لحتى ينشف بس مش ينحرق. إذا يتحمص بس مش ما ينحرق، ماشي؟ وتعالوا بزروا معنا يا شباب. صحتين.